ديري ليا اش كديري تما؟ اش كديري تما؟ اش كديري تما؟ الزوين الزوين، اش كديري تما؟ اش كديري تما يا الزوينة ديالي؟ الزوينة ديالي، الزوينة يا الغزالة. ها؟ كولي حبيبه، كولي كولي الزوينة، كولي. الحمد لله القطيوطه ديالنا السيليه بدات كتولف داك الاكتئاب اللي كتعيشه، بقات عايشه الحمد لله، ولات تدور في الدار كيف بغات وتاكل كيف بغات الحمد لله. وكتبوا لي واحد جوج خواتات واحد جوج كومونتيرات بغاو يتبناوهم، واحدة من كازا تراسلت معايا، واحدة اخرى ما تراسلتش معايا. بالنسبة اللي بغى يتبناها راه مشيشه زوينة الحمد لله، وفي صحة جيدة جدا، ما مريضه ما والو، دريويشه وحنينه بزاف. اللي بغى يتبناها راه كاين نمره التليفون ديالي تما في الفيديوهات، ديروا فيها خير. انا راكم عارفين بالنسبة ليا الا تبنيتو عليا شي مشه ولا شي مش راه كتخفوا عليا شحال من حاجة، وفي نفس الوقت كديروا فيه الاجر نتوما النيت. دابا هادي مسكينه راكم شفتوها كيفاش كانت في الزنقة مكرفصه، جبتها عندي للدار الحمد لله، دوشت ليها تهليت فيها. دابا ما كرهتش الصراحة شي واحد يتبناها، حيت انا ما غنخليهاش عندي في الدار ديما، ضروري خصها تخرج لبرا الزنقة عند المشيشات اخرين من خواتاتها اللي عايشين برا. دابا هي هادي ماشي ديال التكرفيس الصراحة، اللي بغى يتبناها راه ما غيندمش عليها. مشيشه زوينة بزاف، وكتمشي للرمله اللي تير كتمشي، يعني مولفه فين كتمشي، يعني ما كتوسخش فيما جاب الله، كتمشي لبلاصتها صراحة والله العظيم، مربيه بزاف سبحان الله العظيم. غديروا فيها خير. بش بش اجي، بش بش اجي حبيبي اجي، شوفوا ما شاء الله كي دايرة، شوفوا زوينة بزاف. والله الا زوينة بزاف، مشيشه ناضيه. نصيفط راه في الكار، الا بغيت ديها الكار بعدا. انا ما نعرف داكشي.